بسم الله الرحمن الرحيم. إجراءات الترقي للسادة المعلمين للعام 2019-2020 في ضوء موافقة معالي السيد الأستاذ الدكتور الوزير وتوجيهات معالي السيد الأستاذ الدكتور نائب الوزير لشؤون المعلمين ومعالي السيد الأستاذ الدكتور مدير الأكاديمية المهنية للمعلمين، وحرصا على تطوير تنفيذ إجراءات الترقي للسادة المعلمين. سيتم تقييم المعلم للحصول على شهادة الصلاحية اللازمة للترقي من 100 نقطة موزعة على مكونات محتويات ملف الترقي على النحو التالي: 1. شهادة اجتياز اختبار إلكتروني تكون نهايته الكبرى 50 نقطة، ويشترط حصول المعلم على نسبة 50% على الأقل من مجموع نقاط النهاية الكبرى للاختبار. 2. استمارة ملف إنجاز المعلم ويخصص لها 30 نقطة. 3. استمارة تقييم أداء المعلم من قبل مدير المدرسة ويخصص لها 10 نقاط. 4. استمارة تقييم أداء المعلم من قبل الموجه الفني ويخصص لها 10 نقاط. سيتم شرح النقاط السابقة بشيء من التفصيل. ضوابط منح شهادة الصلاحية للترقي: بشرط اجتياز الاختبار الإلكتروني كشرط أساسي للترقي، يمنح المعلم شهادة الصلاحية اللازمة للترقي من مستوى وظائف التعليم معلم ومعلم أول إلى الوظيفة الأعلى إذا حقق 60 نقطة على الأقل من مجموع نقاط البنود المذكورة. يمنح المعلم شهادة الصلاحية اللازمة للترقي من مستوى وظائف معلم أول ألف ومعلم خبير إلى الوظيفة الأعلى إذا حقق 65 نقطة على الأقل من مجموع نقاط البنود المذكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعدنا لحضراتكم عشان نشرح حاجة مهمة جدا. طبعا الناس كلها محتارة يا ترى ايه هي الأسئلة اللي هنسأل فيها، ايه هي الأنشطة الخاصة باختبارات الترقي. طبعا إلى الآن لم تتضح الرؤية كاملة بالنسبة لشكل الاختبار والفيديوهات والامتحان، ولكن كل اللي قدرنا نوصله له هو المجالات التربوية الخاصة باختبارات الترقي. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن المجالات التربوية الخاصة باختبارات الترقي. اختبارات الترقي هيبقى معظم الأسئلة خاصة بالمجالات التربوية وليس التخصص. تمام؟ أول حاجة تنقسم مجالات ومحاور مستوى اختبارات الترقي إلى مستويين. المستوى الأول مجالات ومحاور المستوى الأول لشاغلي وظائف معلم ومعلم أول، ويتم اختبار السادة المعلمين شاغلي وظائف معلم ومعلم أول في المجالات الآتية. يبقى المجالات اللي إن شاء الله اللي هنمتحن فيها هنختبر فيها خاصة بهذه المجالات. المجال الأول الاتجاهات الحديثة في مجالات التخطيط والتدريس. المجال الثاني استراتيجيات التدريس الفعال، التدريس في الفصل عالي الكثافة، القياس والتقويم التربوي، توظيف التكنولوجيا في التدريس والتقويم، سمات ومهارات المعلم الفعال في ضوء الثورة الصناعية الرابعة، المنهج متعدد التخصصات وأهميته، استراتيجيات إدارة الصف الفعالة، وأخيرا الأنشطة التربوية ودورها في بناء شخصية الطلاب. دي المحاور اللي السادة المعلمين شاغلي وظائف معلم ومعلم أول هيمتحنوا فيها، أو حتى لو أخصائي اجتماعي على نفس الوظيفة أو نفس الدرجة. المجالات الخاصة بمعلم أول ألف ومعلم خبير يتم اختبار السادة المعلمين شاغلي وظائف معلم أول ألف ومعلم خبير في المجالات التالية: مهارات التخطيط الاستراتيجي، مهارات القيادة والإشراف التربوي الفعال في ضوء الثورة الصناعية الرابعة، أنماط القيادة التربوية الفعالة، الكفايات اللازمة للتوجيه والإشراف التربوي، أخلاقيات العمل، أيضا المنهج متعدد التخصصات وأهميته، مهارات المدرب التربوي الفعال، توظيف التكنولوجيا في الإدارة والإشراف التربوي، دور القيادة والتوجيه التربوي في تحقيق معايير ضمان الجودة والاعتماد، وأخيرا أساليب تقييم أداء العاملين. ودي خاصة المجالات ديت بالمستوى الثاني لوظائف معلم أول ألف ومعلم خبير. طيب
منح شهادة الصلاحية، احنا طبعا شرحنا في الفيديو بالتفصيل ازاي تسجل وازاي هتخش على الاختبار. بعد اجتياز الاختبار هيمنح المعلم شهادة الصلاحية اللازمة للترقي من مستوى معلم ومعلم أول إلى الوظيفة الأعلى إذا حقق المعلم على الأقل 60 نقطة على الأقل من الاختبار، يعني 60 من 100. ومن مستوى معلم أول ألف ومعلم خبير إلى الوظيفة الأعلى إذا حقق المعلم على الأقل 65 نقطة من إجمالي النقاط، مع مراعاة تحقيق شرط اجتياز الاختبار وعقب إعلان. قلنا مع مراعاة تحقيق شرط اجتياز الاختبار وعقب إعلان النتيجة هيتم فتح باب التظلم وإتاحة محاولة أخرى إذا ثبت أحقية المعلم في ذلك. تمام. طبعا قبل استلام شهادة الصلاحية أو شهادة اجتياز البرنامج لابد أن يكون المعلم سدد 65%، 65 جنيه سوري، الخاصين بالأكاديمية المهنية للمعلمين، قلنا من أي ماكينة فوري أو في البريد على حساب الأكاديمية المهنية للمعلمين. طيب، في كثير من المعلمين هيقول لي طب احنا هنطلع على الحاجات دي منين؟ ايه مصادر المعرفة المختلفة؟ طبعا اللي بتغطي هذه المجالات التربوية لاختبار إلكتروني، يمكن للمعلمين البحث والاطلاع في مصادر المعرفة المختلفة اللي تغطي هذه المجالات التربوية للاختبار الإلكتروني. ومن تلك المصادر على سبيل المثال الكتب والمكتبات العامة والخاصة والمدرسية، البرامج التعليمية المتعددة، المؤتمرات والمحاضرات، الأنشطة الثقافية، المواد التعليمية المبرمجة والمطبوعة سواء صوتية أو مرئية، والمواقع التعليمية عبر الإنترنت بما فيهم بنك المعرفة المصري، والبرامج التعليمية عبر الكمبيوتر. وإن شاء الله في خلال الفترة القادمة هنحاول إن شاء الله إن احنا نساعد الناس في اللي هي المصادر بتاعة المعرفة، ونجمع طبعا بعض المحاضرات الخاصة بمجالات الخاصة بالاختبار. ما تنساش لو انت حضرتك لسه مشتركتش في القناة، اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل ما هو جديد. وإن شاء الله أول طبعا ما يبدأ الاختبار هنكون بنتابع الناس اللي امتحنت، وهنجمع الأسئلة والأنشطة اللي جه فيها الاختبار أول بأول إن شاء الله، وهنعلن عنها أول بأول في فيديوهات لاحقا. فياريت تتابعونا وما تنساش تشترك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.